انا في حد دخل كلمني وبيستغيث وبيبكي وست بتبكي وكذا حالة كلمتني في نقطة صغيرة. ودخلوا وكلموني وقالوا لي اتكلم على خطر الاندومي، اكياس الاندومي اللي اطفالنا وولادنا واخواتنا الصغيرين بيطلعوا ياكلوا اندومي وفرحانين بطعم الكاتشب، بطعم الدجاج، بطعم مش عارف الكباب، بطعم ايه. فحد دخل كلمني وقال لي ابوس ايدك خش اتكلم عن خطر الاندومي. مبدئيا كده انا بس هعرض لك فيديو بعرفك طريقة عمل الاندومي. الاندومي بيتعمل من الفراخ اللي تقريبا ميتة، ومن الفراخ اللي تقريبا واخدة حجن كتير، كانت تعبانة وما نفعش فيها الحجن، فدخلوها عن طريق الاندومي وفرموها. مش هطول عليك كتير وهفرجك على فيديو طريقة عمل الاندومي، وانت لك حرية الاختيار انك توكل عيالك اندومي او ما توكلهمش. وان شفت الفيديو ده يا ريت تنشره على اوسع نطاق. شوف الفيديو وهنرجع لك تاني.